السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في قناتكم قناة الصحة والمطبخ. النهاردة معانا فيديو جديد عن نزول دم أحمر في الشهر الثاني من الحمل. يعد نزول الدم خلال الحمل من الأمور التي تثير قلق الكثير من النساء، خصوصا في المراحل الأولى منه. وفي الشهر الثاني من الحمل قد تلاحظ بعض النساء نزول دم أحمر، وهو ما يستدعي الانتباه لمعرفة السبب وتحديد مدى خطورته. أولا، أسباب نزول دم أحمر في الشهر الثاني من الحمل. 1. نزيف انغراس البويضة أو انغراس الجنين في الرحم. في بعض الحالات قد يستمر نزيف الانغراس حتى الأسابيع الأولى من الحمل، وهو نزيف خفيف يحدث نتيجة لالتصاق البويضة المخصبة بجدار الرحم. 2. التهديد بالإجهاض. إذا كان الدم أحمر فاتح ويصاحبه ألم في البطن أو تقلصات شديدة، فقد يكون ذلك مؤشر على احتمال حدوث إجهاض. في هذه الحالة يجب التوجه للطبيبة فورا لإجراء الفحوصات اللازمة. 3. وجود تجمع دموي، وهو نزيف يحدث بين الجدار الداخلي للرحم والكيس الجنيني، وقد يظهر في صورة دم أحمر فاتح أو داكن. معظم الحالات تتابع طبيا وتتحسن مع الوقت بإذن الله. 4. التهابات أو مشاكل في عنق الرحم. التهابات عنق الرحم أو وجود لحميات قد يؤدي إلى نزيف بسيط، وخاصة بعد الجماع أو الفحص الداخلي. ثانيا، هل مثبت الحمل يوقف الدم؟ مثبت الحمل سواء كان على شكل حبوب أو تحاميل يحتوي غالبا على هرمون البروجستيرون الذي يساعد في تقوية بطانة الرحم وتثبيت الحمل، لكن لا يستخدم مثبت الحمل لوقف كل أنواع النزيف، وفعاليته تعتمد على سبب النزيف. فإذا كان النزيف ناتج عن نقص في الهرمونات فقد يساهم في تقليله، وفي حالة وجود مشكلة عضوية مثل الإجهاض المنظر أو التجمع الدموي يستخدم كجزء من خطة العلاج وليس حلا نهائيا. لذلك لا يجب استخدامه دون استشارة الطبيبة، ويجب مراقبة الأعراض ومراجعة العيادة فورا عند حدوث نزيف. ثالثا، متى يكون النزيف خطرا؟ إذا كان النزيف غزير، أو إذا صاحبه ألم شديد أو دوخة، أو إذا استمر لأكثر من يوم أو يومين دون تحسن، في مثل هذه الحالات يجب التوجه إلى الطبيبة فورا لإجراء فحص بالسونار والتأكد من سلامة الجنين. وخلاصة الفيديو: نزول دم أحمر في الشهر الثاني من الحمل لا يعني دائما وجود خطر، ولكنه يستوجب الحذر والمتابعة الطبية. معرفة السبب والتدخل في الوقت المناسب يساهمان بإذن الله في الحفاظ على سلامة الحمل والجنين. في نهاية الفيديو ننوه أن المعلومات المذكورة في هذا الفيديو لا تغني أبدا عن زيارة الطبيبة. ولو الفيديو عجبكم ياريت تدعمونا بلايك وكومنت، وتشاركوا الفيديو مع أصدقائكم، وتشتركوا معنا في القناة وتنتظروا مننا كل جديد في قناتكم قناة الصحة والمطبخ.